الأمسية. وبهذا اللقاء نتحدث عن السد الذي يدخل بأسماء من الصف الأول العائدون من الإصابة. إذن على بركة الله انطلقت الصافرة سادة الكرام، يا من تشاهدوننا في كل مكان. لدينا بهذه الأمسية الزعيم السداوي الحاضر، ويواجه من هنالك صقور برزان من خلال هذه الأمسية، من خلال هذا اللقاء. أبيض اللون الذي يبحث عن 3 نقاط، والفريق الآخر صقور برزان لا يريدون للزعيم أن يتزعم بهذه المباراة، بل إنما يريدون التحليق من خلال هذه الأمسية والوصول إلى الأمام. نعم، إلى الأمام على مستوى فريق أم سطال إلى النقطة 12، إلا إذا من هنالك كان رأي آخر من الزعيم السداوي الذي يمتلك 12 نقطة أن يتقدم ويكون ب 15 نقطة بداخل المربع. نعم، وبالتالي هو بالمربع الآن، لكن لو تقدم إلى الأمام يكون الحال أفضل. يليق باسم السد، بعيال الذيب، بهؤلاء الأبطال، وهم يمتلكون بهذه الأمسية لاعبين ممتازين. نتحدث عن علي أسد، سعد الشيب، سالم الهاجري، العائدون من الإصابة الذين يتواجدون بهذه المباراة. كرة في منتصف الميدان إلى دائرة المنتصف، نعم، للرواق الأيسر. تقدم بهذا التوقيت. نتحدث من هنالك عن صفوف السد الذي يبدأ بحراسة المرمى سعد عبد الله الشيب أو سعد الشيب، ما يعرف هكذا، حامل عرين نمبر 1 على مستوى آسيا. نعم، الذي لم تتلقى شباك سوى هدف وحيد ببطولة كانت ولا أروع. نعم، هنالك رقم 8 لدينا علي أسد القائد والكابتن، 20 سالم الهاجري، و23 هاشم علي عبد اللطيف، و24 طلال عبد الله بهزات، 33 عبد الرحمن النعيمي، 61 مصطفى طارق مشعل، بينما 62 عبد الرحمن راشد، و77 معاد جاد السيد عبد الله، و84 عبد الله بدر اليزيدي، 92 محمد ناصر المناعي. هكذا دخل إلى أرضية الميدان ديفيد براتري سايرو من خلال هذه الأمسية، من خلال هذا اللقاء. أبيض اللون يبحث عن النقطة 15، لأن غريمة يتواجد بالصدارة، لأن الرهيب ب 15 نقطة من 7 مباريات. بمعنى السد لو سجل كثيرا، نعم ركز هنا، لو سجل كثيرا مع النقطة 15 هذه كرة وصلت إلى الأمام، وبالتالي إلى ركلة ركنية بهذا التحديد. لو سجل كثيرا من هنالك، أقول كثيرا يعني كثيرا، لا 2 ولا 3، سيعتلي الصدارة بانتظار من هنالك التعثرات لأندية أخرى. نتحدث عن التفاصيل لاحقا. عرضية إلى داخل المنطقة، وجدت من أمامها التغطية عايدة إلى الطرف الأيسر. هنا التقدم، هنا الاقتراب، لكن الكرة خرجت إلى خارج أرضية الميدان. طاقم تحكيم هذه الأمسية يتكون من حكم المباراة عبد الله يوسف الشحي، يساعد من هنالك المساعد الأول ماجد الشمري، والحكم المساعد الثاني سالم صلاح رميحي، والحكم الرابع مشاري علي الشمري. مقيم الحكام القدير المتواجد جمعة محمد علي. هنا العلي هنا في هذه الأمسية. بينما نتحدث عن صقور برزان، بينما نتحدث عن الفريق الذي قد يواجه الصعوبة. التسديدة من هاشم لكنها وصلت إلى الأمام على مستوى حراسة المرمى. واحد من المواهب الصاعدة الذي قدمت أوراق اعتمادها بشكل ممتاز، ونشاهد دائما مع الزعيم على مستوى الصف الأول. من هنالك هاشم الذي يظهر بالصورة أمامنا الآن، هذا الذي يبدو مرتاحا الليلة، براتري سايرو، لأن يمتلك الأدوات التي تؤهله للفوز ب3 نقاط أو الظفر ب3 نقاط من خلال هذه المباراة. هنالك أم سطال صقور برزان يدخلون إلى أرضية الميدان بتلك القيادة، بقيادة أحمد الأبيض الذي زج إلى أرضية الميدان. عمر الخطور على مستوى حراسة المرمى، لكن كرة نحو الأمام وصلت على مستوى الخط الدفاعي، تنقل بهذا الشكل القصير لإبعاد الخطر. استخلاص الكرة أتت مرة أخرى سداوية من الطرف الأيسر، البحث
البحث بهذا المكان، لاعب يبحث عن مساندة وعودة من هنالك إلى منتصف الميدان. هنا لدينا استلام وصل في المنتصف. نعم، تشكيلة صقور برزان، تشكيلة صقور برزان. عمر الخضور على مستوى حراسة المرمى، 6 علي محمد هو القائد والكابتن، 18 عبد الله خالد الشيخ، و21 عبد الرحمن زكي، 25 سعود رياض، 33 موسى عيسى، و37 إليس حميد، 44 عارف مبارك. مع هذا الخطأ الذي تشاهدون بالصورة، نعم، وتعود هي لمصلحة السد. لدينا نعود للتشكيلة 44 عارف مبارك الكربي، ولدينا من هنالك 74 عبد الله محمد النوبي. كرة نحو الأمام وصلت، دوران يبحث علي أسد عن مساندة، يدور يريد نعم تمريرة إلى داخل المنطقة لكنها قطعت، عادت لمصلحة صقور برزان بهذا التوقيت. نعم 44 عارف، لكن لا يريدوننا أن نتحدث. لدينا مصطفى مشعل إلى داخل المنطقة مرة أخرى، عادت لمصلحة السد من الجهة اليمنى. المحاولة والتقدم، الضغط على حامل الكرة، وبالتالي إلى رمية تماس من الجهة اليسرى. 44 عارف مبارك الكربي، 74 عبد الله محمد النوبي، 90 خالد عبد العزيز اليزيدي، و99 يوسف احمد العبادي بهذه المباراة. نعم بقيادة احمد الابيض هنا بهذه المباراة يبحثون، لاننا نتحدث عن فريق يتواجد في المركز الخامس وفريق يتواجد في المركز السابع، لكن المراكز الخمسة الاولى تتنافس ما بينها، هي قريبة من بعض. نتحدث عن المتصدر الريان الذي يتمنى تعثرات كي يبقى الرهيب في ذلك المكان المحبب لكل نادي مشارك بهذه البطولة. نعم نتحدث بعد ما لعب 7 مباريات، الريان لديه 15 نقطة، يأتي خلف الوكرة ب14 نقطة من 7 مباريات. لكن نتحدث عن الفرق القريبة، الغرافة 6 مباريات 14 نقطة ولديه مباراة الآن، إدحيل كذلك 6 مباريات و13 نقطة ولديه مباراة الآن، بينما السد كذلك كما تشاهدون الآن. هؤلاء الثلاثة أندية هم من يشكلون الخطر على الريان والوكرة بالصدارة، لأن ما بعد السد الخور مصلال قطر، حتى يعني نتحدث عن الانديه اللي ما لعبت، الخور ومصلال اللي لديهم 9 نقاط، حتى وان فازوا لا يزعجون الريان والوكره. الريان والوكره يريدون تعثر. غرافه حيل سد كره، الله وصلت على مستوى حراسه المرمى يا مصطفى والى خارج ارضيه الميدان. هنالك لمصلحه مصلال في مكان خالي من دون مراقبة، سدت لمسة كانت واصلة من علي أسد وإلى ركلة مرمى بهذا التوقيت لمصلحة صقور برزان. نعم أيها الكرام في كل مكان، الصقور الذين يريدون 3 نقاط، يريدون التأهل، يبحثون عن أهداف جديدة من خلال هذه الأمسية. وبمرمى من هذه المرة لكل هدف ثمن، نعم لكل هدف قيمة كذلك، لأن يواجه الزعيم، لأن يواجه السد، لأن يواجه عيال الذيب، لأن لهذا الفريق قيمة ومكانها. الكل لديه قيمة، لكن هذا السد صاحب الألقاب الكبرى اللي يهيمن على مستوى البطولات، فبالتالي حسابات أخرى. لكن لو تحدثنا وإحقاقا للحق نتحدث عن السد كاسم، أما في هذه البطولة فعلو الكعب لتحل واللي يفوز على تحل بهذه البطولة كلام آخر، كما حصل مع الغرافة في الجولة الماضية عندما فازوا ب3 نقاط دون رد. تحل أمر مختلف، تحل من يسيطر على البطولة ل3 سنوات ماضية، تحل الذي سيطر على انطلاقة البطولة إلى نهايتها، وقد يسيطر على ختامها بداخل المنطقة. وصلت لكنها إلى ركلة ركنية من الجهة اليسرى. دقائق 10 أولى والمباراة لا زالت
المباريات، نبحث عن المتعة بهذه الأمسية، نبحث عن الإثارة بهذا اللقاء. هنا من استاد سحيم بن حمد، هنا من معقل الملوك، هنا من معقل الملك القطراوي. نعم، وبالتالي من الاستاد الأصفر من سيجلب الثلاثة نقاط. كرة من الجهة اليسرى إلى داخل المنطقة. الله، كانت قريبة الكرة الماضية، لكنها إلى ركلة مرمى وصلت لمصلحة فريق أم سلطان بهذا التوقيت. هذه هي الله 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 الله. شوية له. هذا كلام من؟ كلام محمد المناعي. شوية له زاحفة إلى اليسار، لكان الأمر مختلف. لشاهدنا الابتسامة على محيا هذا المدرب. على من؟ على ديفيد براتري سايرو. كرة في منتصف الميدان. الكرة كانت قوية. السلامة، كل السلام. رفض حكم المباراة. السلامة أولا، سلامة اللاعب أولا في أرضية الميدان. نتمنى السلامة، نتمنى أن لا توجد هنالك إصابة بهذا اللقاء. نتمنى أن تكون الأمور طيبة، لأن اصطدت أو ارتطمت به الكرة وكانت قوية، فبالتالي سيعود بإذن الله سيعود إلى أرضية الميدان، ولا داعي إلى أن يخرج. هو يعود إلى أرضية الميدان. السلامة، كل السلامة. إذن الآن الكرة ستعود لمصلحة صقور برزان. سيعود ذاته هو عبد الله بدر اليزيدي. التوجيهات من أحمد الأبيض بهذه المباراة. الآن الكرة على مستوى حراسة المرمى. هنالك إلى عمر رضا الخضوب. عمر وكرة إلى الأمام بعد ما وصلت إلى القائد والكابتن علي محمد. لدينا كما ذكرت في بداية الأمسية سعد الشيب، علي أسد، سالم الهاجري يتواجدون بهذه الأمسية، وكذلك هشام علي. لكن ما يفرق هذا اللاعب الصغير هشام علي، لا زال تحت 23 عام. نعم، لاعب شاب، موهبة قادمة واعدة، فبالتالي ما يتم احتسابه من الصف الأول لأنه هو تحت العمر، وبالتالي يتم احتسابه من لاعب 23. بينما لدينا اللاعبين الثلاثة سعد وعلي وسالم ها هم يسجلون من هنالك، يتم تسجيلهم بأنهم من الصف الأول. نعم، يتم التسجيل بأنهم من الصف الأول، ويسمح القانون بثلاثة لاعبين من الصف الأول. كرة إلى سعد، العائد من الإصابة زي بيتر تشيك الحاضر بهذه الأمسية. السلامة بإذن الله والعودة. نعم، ها هي العودة من هذه البوابة، فبالتالي إن شاء الله سنشاهد عائد مرة أخرى يحمي عرين المنتخب الوطني، وكذلك عودة إلى السد، إلى الزعيم السداوي مع الصف الأول. لدينا كرة من الجهة اليمنى عرضية إلى داخل المنطقة، لكن يأتي الإبعاد بهذا التوقيت. وصل مرة أخرى هنا سالم الهاجري يتقدم، نعم، بنقلة إلى سعد أو إلى علي أسد من الجهة اليسرى. النظر إلى داخل المنطقة، يأتي الإبعاد، وبالتالي تعود لمصلحة فريق أم سلطان لصقور برزان. عايدة من الجهة اليسرى، الآن التقدم بهذا التوقيت، لكنها إلى خارج أرضية الميدان لمصلحة السد. عائدة من الطرف الأيمن. كرة لخط الدفاع المتقدم هنا في منتصف الميدان. لدينا طلال وكرة تغيير اتجاه اللعب. محمد المناعي إلى مصطفى مشعل يحاول المرور. نتحدث عن أول ربع ساعة تقريبا. سالم بمكان ممتاز، عاد بالكرة هنا لمصلحة فريق أم سلطان. تأتي صافرة حكم المباراة عبد الله يوسف الشيحي. يعني نتحدث عن بداية المباراة، نتحدث عن أول ربع ساعة تقريبا. الآن دخلنا بالدقيقة 15. الأمور هي تتجه صوب السد، لكن يبقى الأمر أو إمكانية التقدم للفريقين، لأننا نتحدث الآن
عن نتيجة سلبية لهذه الأمسية. لدينا كرة من الجهة اليسرى، أجواء رائعة حقيقة. نلعب نحن بهذه الأمطار وأمطار البركة بإذن الله، وأمطار الخير على دوحة الخير إن شاء الله تعالى. ولدينا كرة الآن من الطرف الأيسر، استلام بهذا المكان، عرضية، وهنالك وصلت إلى سعد الشيب بهذا التوقيت. سعد يسيطر على كرته، كرة تنقل إلى الجهة اليسرى. تقدم الآن، محاولة لمصلحة فريق السد، استلام لمحمد ناصر من الطرف الأيمن مرة أخرى. عبد الله بدر اليزيدي هنا المحاولة لكنها تقطع، تعود هنا الضغط من هاشم يبحث، يدور، عاد بالكرة، لمسة جميلة لكن لم تكتمل، فكرتها رائعة لكن لم تأتي كيفما يشاء من هنالك هاشم علي. لدينا كرة إلى رمية تماس من الجهة اليسرى لمصلحة أو من الجهة اليمنى لمصلحة فريق أم مصطفى. لحد الآن بهذه البطولة نمتلك 123 هدف من أصل 39 مباراة. اليوم لدينا 3 مباريات سيكتمل إلى 42 مباراة، لكن 39 مباراة قبل مباريات اليوم 123 هدف، بمعنى المعدل التسجيلي لكل مباراة 3.1. أقوى خط هجومي لحد الآن هو الريان ب16 هدف، أقوى خط دفاعي لحد الآن هو الريان كذلك، الذي يحل محل تحيل على مستوى هذه البطولة، لأن نتحدث عن رقمين كان يتسيد عليهما تحيل. اليوم الريان الأقوى. الله على التمريرة، جول! بناء مميز نحو الأمام، رائعة، استلام جميل، عرضية إلى علي أسد، وعلي بمثل هكذا المكان لا يكذب خبر، قال قد مررتها لي بهذا المكان، وأنا بمثل هكذا مكان لا أكذب خبر. عندما أواجه المرمى فإن الأمور تحسم وإلى الشباك تذهب والأهداف تأتي واللمسة. الله، قلت لكم هو بعمر صغير لكن بعطاء كبير. إن كان الهدف من علي أسد فالروعة كانت من الروعة كانت من هاشم، والأمر الممتاز، التمريرة الرائعة التي كانت من المنتصف، قطرية ممتازة، واصلة إلى هاشم، وبكعب هاشم وبلمسة علي، وبعدها رفع الصفر وأتى بدلا منه الواحد. والآن يتقدم فريق السد، عيال الذيب يتقدمون، عيال الذيب يسجلون، عيال الذيب يحرزون، عيال الذيب يغيرون. ماذا يغيرون؟ ذلك الصفر الذي كنتم تشاهدونه أعلى الشاشة من اليسار بهذه المباراة. نعم، كرة هنا في منتصف الميدان، تقدم هنا بهذا التوقيت. السد لا زال يبحث، السد يريد أهداف، يدرك تماما بأن لو سجل كثيرا سيكون في مكان أفضل، لأن هنالك اقتراب، هنالك منافسة على مستوى ماذا؟ الصدارة، لأن يعلم ب3 نقاط يتعادل مع المتصدر الحالي. وإذا تعثر الغرافة وتحيل فإن الأمور ستكون طيبة. نعم، الأمور ستكون طيبة بالنسبة لفريق السد، لأننا نمتلك بهذه الجولة الغرافة بمواجهة صعبة، بمواجهة الخوف وصيف النسخة الماضية. بينما الأمر هنا لا، الإخريطيات أو تحيل يواجه الإخريطيات حقيقة النتائج تقول ليس بذلك المستوى الكبير، فبالتالي تعثر تحيل يعني ما نقول مستحيل لكن صعب، لأن كرة القدم كل شيء فيها، وممكن أن يفاجئ الإخريطيات ويضرب مفاجآت حقيقة ويسجل واحدة من المفاجآت على مستوى هذا الموسم. لكن تعثر الغرافة متوقع لأنه يواجه الخور، وفوزه كذلك متوقع فريق الغرافة. فبالتالي من هنالك السد يجب عليه أن يركز بمباراته،
يجب أن يدقق بتفاصيلها، وبعد ذلك تأتي النتائج الأخرى. كانوا يطالبون بخطأ بهذا المكان قبل قليل، لكن حكم المباراة أشار إن لا يوجد هنالك أي شيء، وبالتالي هنا الكرة إلى الجهة اليمنى لمصلحة فريق السد. تغيير الاتجاه للطرف الأيسر، تقدم هنا لمصلحة فريق السد بهذا التوقيت. نقلة عائدة هنالك واصلة إلى مقنع الأمسية لخط الدفاع، وبالتالي كرة إلى عبد الرحمن نحو الأمام، تنقل إلى مقنعنا بهذا اللقاء. ظهر بذلك الشكل المختلف، كرة إلى الطرف الأيمن. هنا التقدم بهذا التوقيت، عرضية وصلت قريبة نعم، لكن جول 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 جول. الله، ها هم يبدعون، ها هم يسجلون، ها هم يتقدمون، ها هم يتسيدون، ها هم يفرضون وماذا أنفسهم نعم بهذه الأمسية، بهذا اللقاء، بهذه الأمسية. كرة جميلة كانت، صنعت بشكل رائع من الطرف الأيمن، عرضية، هاشم يسجل، مصطفى يحضر. هنا اللمسة الأميز، التحضير الأروع، محمد المناعي إلى هاشم علي. والليلة كأنها ليلة هاشم، والأمسية كأنها ليلة هاشم. كرة هاشم إلى الشباك، فبالتالي بحوزة الأمور الرائعة والأرقام المميزة، صناعة وتسجيل لحد الآن من هاشم علي بهذا اللقاء. ومن هنالك سادة الكرام، يا من تشاهدوننا في كل مكان عبر قنوات الكأس، ما يحصل في أرضية الميدان هو متوقع، لأننا شاهدنا، لاحظنا، راقبنا، تابعنا بأن بصفوف فريق السد من سعد وعلي وسالم وهاشم، إضافة إلى لاعبين شبان يمتلكون القيمة الكبيرة صراحة. يعني نتحدث، أنا لا أريد أقول اسم أو اسمين وأظلم الآخرين، لكن على سبيل المثال، للمثال لدينا محمد المناعي صاحب الصناعة في الكرة الماضية، لاعب يسقط على أرضية الميدان. السلامة، كل السلامة، نتمنى أن لا توجد هنالك إصابة. هذا محمد يظهر بالصورة أمامنا الآن. كذلك مصطفى طارق من المواهب الواعد، لاعب منتخبنا الشباب، نعم شاهدناه بآخر مباريات. الآن الدكة على مدرجات ملعب المباراة، يشاهدون، يستمتعون بما يقدموه الزملاء، بما يقدموه الزملاء في أرضية الميدان. لدينا الآن سلامات، كل السلامة لعبد الله محمد النوبي. والآن أحمد الأبيض حقيقة بموقف صعب، لأن هذه النتائج التي تصب بمصلحة هذا الرجل ديفيد برات ريسايرو الحاضر بهذا اللقاء. فبالتالي من هنالك كما أقول دائما بأن بداخل المباراة هنالك مباراة، والمباراة الأخرى هي على مستوى المنطقة الفنية. وهنا بهذه الأمسية لدينا ديفيد برات ريسايرو، والآخر من هنالك أحمد الأبيض في هذا اللقاء. وصراع آخر، من يتقدم هو ريسايرو، نعم ريسايرو هو من يتقدم على أحمد الأبيض بهدفين دون رد. كرة واصلة، مصطفى إلى داخل المنطقة، يقترب، يعرض، لكن يأتي الإبعاد مرة أخرى. هنا التحضير، الوصول وإبعاد بهذا التوقيت إلى خارج أرضية الميدان. رمية تماس من الطرف الأيمن لم يلحق بها من هنالك علي أسد. عائدون من إصابة، نتمنى لهم الشفاء. علي أسد، سالم الهاجري، سعد الشيب، هؤلاء المميزون الذين يقدمون المستويات الطيبة من الركائز المهمة. فبالتالي السلامة، كل السلامة لهم. كرة واصلة إلى الأمام، هنا في منتصف الميدان من الجهة اليسرى، تقدم بهذا التوقيت، لمسة قريبة نعم. وهنا في منتصف الميدان، هل سنشاهد انتفاضة لصقور برزان
ويضربون بجناحيهم للتحليق بهذه الأمسية والتسجيل بهذا اللقاء. ننتظر، نتابع، نراقب، نشاهد. كرة واصلة على مستوى حراسة المرمى الآن، على مستوى حراسة المرمى، لكنها خرجت من هنالك، خرجت إلى خارج أرضية الميدان. ولمصلحة فريق أم صلال يبحثون. لو سجل، أنا أدرك هذا الحقيقة، لو سجل فريق أم صلال سقوط على أرضية الميدان. كرة نحو الأمام، وصلت كرة، الله، كانت قريبة الكرة الماضية من عبد الرحمن رأفت، لكنها خرجت يا عبد الرحمن. مر سدت، وكرة راحت زاحفة بجانب القائم الأيمن، بجانب القائم الأيمن. يعني لو سجل من هنالك فريق أم صلال بهذه المباراة هدف، سيكون الأمر مختلف تماما. أنا أقول لكم ستولد لهم معنوية عالية، روح معنوية عالية هذا الفريق. وبالتالي عندما يسجل بفريق يلعب بالنصف من الصف الأول، تقريبا النصف من الصف الأول أمام السد، بقوة السد الحاضر بهذه المباراة. حراسة المرمى، علي أسد في المنتصف، هشام في المقدمة، المنتصف المقدمة نحو الأمام. فبالتالي ستكون لهم دفعة، سيكون الهدف أو يشكل لهم دفعة معنوية من خلال هذا اللقاء. حقيقة لدينا هنالك سعد الشيب القائد الليتر بهذه الأمسية، مصطفى براسة جميلة إلى علي، ولكن كرة علي أو لم يلحق بها علي، وإلى رمية تماس واصلة هنا في منتصف الميدان لمصلحة فريق السد. الصراع بهذا التوقيت عادت لمصلحة أم صلال مرة أخرى هنا في منتصف الميدان. العودة على مستوى حراسة المرمى. تحدثنا عن الفريقين بالصف الأول، فإن الأمور مختلفة. السد يحلق عاليا، وأم صلال يعاني كثيرا على مستوى دوري نجوم QNB، لأن لدينا من هنالك السد بالصدارة ب 19 نقطة. كرة واصلة من الجهة اليسرى بهذا التوقيت قريبة، عرضية إلى هاشم، لكنها ما كملت، عادت إلى الجهة اليسرى. تدخل وصافرة، نعم صافرة أولى الأدفانتج، عاد أنا شاهد عدم الاستفادة من الكرة، عاد صافرة وخطأ واضح في الكرة الماضية. سلم الترتيب على مستوى دوري نجوم QNB، لدينا السد ب 19 نقطة بالصدارة، ولدينا أم صلال بالمركز الأخير ب4 نقاط. وبينما آخر مواجهة أو آخر مباريات الفريقين على مستوى دوري نجوم QNB كانت ما بينهم، نعم كانت ما بينهم الأسبوع السابع وفي الجولة الأخيرة، عندما فاز السد ب3 أهداف لهدف. سجل أكرم عفيف وأكازولا وحسن الهيدوس، بينما سجل لأم صلال روزيه جشمي. نعم هذه الأهداف الثلاثة والهدف الوحيد بتلك المباراة. آخر مواجهة للصف الأول كانت ما بين الفريقين، والآن المواجهة كذلك على مستوى دوري نجوم QNB هي ما بين الفريقين. وبالتالي احنا نقول هل ممكن يرد أم صلال ما حصل في مباراة الصف الأول؟ لكن الأمر هنا يختلف، أو عكس ما يطمح إليه أم صلال، إنما الأمور تسير كما تسير هنالك في دوري نجوم QNB بعد التقدم بهذه المباراة لحد الآن بهدفين دون رد، والاقتراب من أول نصف ساعة أيها الكرام أيها المتابعون في كل مكان. كرة واصلة هنا في منتصف الميدان، وعائدة هنالك لخط الدفاع إلى سعد الشيب. نعم سعد يسيطر على كرة، سعد نقلته إلى الجهة اليمنى، يتقن كرات، بالتالي سلامات. هذا تدخل، نتمنى أن لا توجد هنالك إصابة في الكرة الماضية، والسلامة كل السلامة لعبد الرحمن.
عبد الرحمن وسقوط عبد الرحمن صاحب الكرة المميزة التي أرسلها إلى إلى هاشم علي، ومن ثم هاشم مررها إلى علي أسد، وهي كرة الهدف الأول. بطاقة صفراء على عبد الرحمن لاعب أم صلال. لدينا الآن عبد الرحمن رأفت يتحصل على البطاقة الصفراء بهذه الأمسية. نتمنى لا توجد هنالك أي إصابات بهذا اللقاء، نتمنى تكون الأمور طيبة، وبالتالي لا نريد أن تتوقف المباراة كثيرا حقيقة. توجيهات التي تأتي من أحمد الأبيض بهذه المباراة. كرة في منتصف الميدان للجهة اليمنى لمصلحة فريق السد بهذا التوقيت. لاعب امام لاعب، المهارة الفردية ممكن، انطلاقة ونظرة عرضية حاضرة الى الجهة اليمنى، بعيدة عادت لمصلحة فريق لمصلحة فريق ام صلال، وبالتالي من هنالك من الطرف الايمن والتقدم بهذه اللحظات في المنتصف. نقلة الى الجهة اليسرى. صاحب 30 عام يخرج بهذا التوقيت، نعم، سعد الشب، مواليد عام 1990، 30 سنة، 19 فبراير، البطل منتخبنا على مستوى بطولة كأس آسيا وبالمباريات التي لعبها. هنالك مرور بكل الأدوار، 3 مباريات على مستوى دوري المجموعات، ومباراة على مستوى دور ثمن النهائي، مباراة على مستوى الدور ربع النهائي، على مستوى نصف النهائي، 6 مباريات والشباك لم تتلقى أي هدف إلا في المباراة الختامية أمام اليابان الذي هزم ب3 أهداف في هدف كرة واصلة هنالك، لكن يأتي الإبعاد وتعود إلى الطرف الأيسر، والتدخل باللقطة الماضية صافرة واضحة، نعم، وخطأ واضح. هذا السقوط على أرضية الميدان مصطفى مشعل على ما أعتقد. نعم، هذا مصطفى من اللاعبين المهمين. تحدثنا على سعد وسالم وعلي، هم لاعبو الصف الأول، فهذا لاعب منتخب الشباب. كرة من الجهة اليسرى، ترقب بهذا التوقيت. طلال ينتظر، الآخرون ينتظرون كذلك، ما شاء الله تبارك الله. عبد الرحمن جمعة طويل القامة ينتظر، وبالتالي طلال، عبد الرحمن، محمد ناصر، وكرة ثابتة من الجهة اليسرى. نتابع، نراقب، نشاهد ماذا سيكون بهذه الكرة. النظر والمتابعة لدينا عبد الله بدر اليزيدي. هل ستكون بالمباشرة مع عرضية؟ نعم، رأسية من هنا، لكنها راحت، عدت، وصلت إلى منتصف ملعب فريق أم صلال. هنا القائد والكابتن سيطرت على الكرة الماضية، ونقلة إلى الأمام، عائدة إلى منتصف الميدان هنا لمصلحة فريق السد للجهة اليسرى على مستوى حراسة المرمى. للطرف الأيمن الآن استلام، تقدم، بحث، نعم، الانتشار بالنسبة لفريق السد في هذا التوقيت. يبحثون عن الأماكن المناسبة، الثغرات بصفوف الفريق المنافس. مصطفى مشعل يدخل قريب، لكن كرة قطعت وعادت هنا لمصلحة فريق السد. تقدم نحو الأمام، المحاولة والدوران، يبحث بهذا التوقيت. عائدة الكرة التي كانت بحوزة سالم وإلى الجهة اليسرى. الهاجري، وتمريرة عرضية من الطرف الأيسر، هنا تعود لدفاعات فريق أم صلال. تقدم نحو الأمام. نصف ساعة انتهت، أول نصف ساعة من هذه المباراة أيها الكرام. لدينا 3 أنصاف من الساعة بهذه المباراة. الثلث الأول انتهى، يبقى الثلث الثاني والثالث. وماذا سيجري بالوقت القادم؟ هل عودة أم صلال والرأي المختلف، أم
الكلام بهذه المباراة يبقى للزعيم الذي يتزعم لحد الآن على مستوى النتيجة بهذا اللقاء. الآن بالصورة يظهر أمامنا محمد ناصر، كذلك لدينا ديفيد براتري سايرو، وكرة ثابتة لمصلحة فريق المصلال بهذا التوقيت، والنظر إلى داخل منطقة الخطر بهذه الأمسية. لعبت بشكل قصير إلى الطرف الأيسر، عرضية قد تكون حاضرة. الله على الكرة الماضية، على الكرة الماضية إلى ركلة ركنية، إلى ركلة ركنية كانت قريبة، لكن لاحظ، تابع، شاهد، شوف بعينك، شوف عرضية إلى داخل المنطقة، وجدت أمامها من هنالك ذلك الذي لديه عين الصقر، أو لديه عين الصقر، نعم، في الكرة الماضية، وأردها برياكشن ممتاز، سرعة بديهية رائعة، ردة فعل ممتازة. عرضية الآن وصلت، أبعدت، عادت إلى القائد والكابتن علي محمد من الطرف الأيمن، يحاول بهذه اللحظات ولكن تبعد وتعود لخارج أرضية الميدان. 10 دقائق متبقية على نهاية الوقت الأصلي للشوط الأول بهذه الأمسية، بهذا اللقاء، والأفضلية التي نشاهدها لحد الآن أفضلية الزعيم، سيطرة الزعيم، رسم المباراة بقلم الزعيم. كرة نحو الأمام واصلة بهذا التوقيت، انطلاقة من الطرف الأيسر، نقلة إلى مصطفى مشعل، يقترب هنا، يحاول من هناك، ينظر، يغير اتجاه اللعبة. برافو برافو، لكنها كانت تحتاج قوة، نعم، تحتاج قوة أكثر. الكرة الماضية، علي أسد إلى مصطفى بداخل المنطقة، عرضية وراسية لكنها راحت، لا زالت، مررت. الثالث من على الخط، لكنها يجب أن تكتمل، ويجب أن تدخل، ويجب أن يأتي الثالث، ويجب أن يسجلون الثلاثية. الزعيم السداوي الأبيض، الزعيم يتقدم بهذه المباراة كما قلت لكم، يرسم المباراة بقلمه، الأولى ما جت، الثانية ما كملت، الثالثة انحطت من ذات رجل المباراة هاشم علي، صناعة واحدة، اسيست واحد، واثنين شخصي، وبالتالي من هنالك يضع على صدره وسام بطل هذه المباراة لحد الآن. وسام بطل هذه المباراة، هاشم علي هو من يسجل الثنائية ويصنع كذلك بهذه المباراة، وبالتالي التقدم السداوي ب3 أهداف دون رد لحد الآن بشوط أول من خلال هذا اللقاء. لدينا كرة في المنتصف لأم صلال، إلى الأمام تنقل بداخل المنطقة، وهنا البحث عن مساندة، الضغط على حامل الكرة، وبالتالي افتكها، خلصها، مررها، عاد بها، ولمصلحة فريق السد لا زالت. نعم، لو نتحدث عن مشوار السد للجولات الماضية، الجولات ال6 الماضية، لكن بعد هذه الكرة وصلت إلى مصطفى من الطرف الأيسر، يقترب، عرضية واصلة للأمام، هنا جول. الله، لا أصدق ماذا أراه، بأي أسلوب أتت، وكيف في سقف المرمى سكنت، ويا لها من كرة غاية في الجمال والروعة، وصلت بسقف المرمى هنا بهذه المباراة. لاحظ، تابع، جيب لي الإعادة من الطرف الأيسر، عرضت، ومن هنا اكتملت، وبالمرمى دخلت، وبالتالي من هنا أيها الكرام عبد الله اليزيدي يسجل رابع الأهداف، رباعية سداوية. نعم، هنا بهذا اللقاء أيها الكرام، أيها المتابعون، في سقف المرمى غير متوقعة بهذا الشكل. كان من الممكن بشكل أو بقياس أدنى يا اليزيدي
لكن كرتك إلى السقف لا تصد لا ترد، خاطفة وصلت وبالشباك سكنت. عايد الآن لخط الدفاع لسعد، تمريرة لسعد مرة أخرى، سعد إلى الطرف الأيسر مرة أخرى، تقدم هاشم، استلام، ندخل بالدقيقة 40 أيها الكرام أيها المتابعون في كل مكان. مرة أخرى هنا إلى علي أسد يحاول، وبالتالي تعود لمصلحة أم صلال. 4 أهداف. أم صلال حقيقة أمر طبيعي لأن يواجه لاعبين من الطراز الأول، طبيعي جدا أن يتأخر بهذه النتيجة. مصطفى من الجهة اليسرى في منتصف الميدان، هاشم وتمريرة الهاجري، استلامه للجهة اليسرى هنا مرة أخرى. لاحظ الاستحواذ على الكرة، السيطرة لحد الآن، تقديم المستوى، حقيقة عرض مميز يقدم السد بهذا اللقاء. ومن الجهة اليسرى هنا المحاولة والدوران، سقوط، لا ما أتت الصافرة، ما أتت الصافرة، تكتمل لأم صلال مرة أخرى إلى الجهة اليمنى. تقدم بهذا التوقيت، نقلة كانت فكرة ممتازة من اللاعب في الكرة الماضية لكنها لم تكتمل، وجدت من أمامها التغطية الدفاعية. لدينا هنا بهذا التوقيت موسى عيسى للأمام، لكنها عادت إلى سعد الشيب، يسيطر على كرته، أوقف الكرة الماضية. عايد الآن في منتصف الميدان من الجهة اليسرى، تقدم البحث بهذا التوقيت، ممكن 5 لما لا. وصلت إلى هاشم إلى اليزيدي استلم، يحاول من هنا عرضية قد تكون حاضرة، نعم، ووجدت من هنالك عمر وقف أمامها بالمرصاد وأبعد الكرة الماضية. واصل الآن في منتصف ملعب فريق أم صلال، الدوران لدينا خالد اليزيدي، خالد يدور يبحث يمرر، استلام لعبد الله الشيخ، عبد الله نقلة لكنها خرجت إلى خارج أرضية الميدان. رمية تماس. التغييرات الآن تغيير، دخول راشد صالح اليزيدي وخروج من هنالك موسى عيسى. هذا التغيير الحاصل الآن، وكذلك عبد العزيز اليافعي سيكون بدلا من عبد الله محمد النوبي. نتحدث عن تغييرين بهذا التوقيت بالنسبة لفريق أم صلال بهذه المباراة. يعني من هنالك تغيير تكتيكي بسبب يعني نظرة المباراة، المستوى في أرضية الميدان، القيمة التي يواجهها، فبالتالي طبيعي جدا. كرة من الجهة اليسرى الآن لمصلحة فريق السد، محاولة تقدم، عادت على مستوى خط الدفاع، استلام مرة أخرى، هاشم إلى الهاجري يتقدم إلى داخل المنطقة لكنها عادت على مستوى خط الدفاع مرة أخرى هنا لمصلحة أم صلال. الضغط من سالم وبالتالي تعود في المنتصف. هنالك لدينا عبد الرحمن يمتلك كرات رائعة حقيقة، وما شاء الله تبارك الله، يمتلك طول قامة مميز. عائدة إلى الطرف الأيسر، نحن الآن دقيقة 43 من هذه المباراة أو من عمر الشوط الأول. تقدم إلى الأمام وبالتالي إلى اليزيدي، سيسدد لكنها ارتطمت، عادت ولمصلحة فريق أم صلال. لدينا انطلاقة، عبد الله خالد نحو الأمام، محاولة تقدم، انفراد أمام لاعب يخلصها ممكن، الله على الكرة الماضية لكنها إلى ركلة ركنية. مرور ممتاز، انطلاقة جيدة من قبل إليس حميد، كان رائع إليس، لكن راحت كرة وإلى ركلة ركنية بمتابعة من سعد الشيب من هذا الممتاز. وهنا ركنية من الجهة اليسرى لمصلحة فريق أم صلال لصقور برزان. النظر من الطرف الأيسر، البحث بهذا التوقيت، عرضية إلى داخل المنطقة، وصلت هنا وبالتالي التسديد ارتطمت، عادت للجهة اليسرى، وصلت لمصلحة السد بهذا التوقيت. نعم، من الطرف الأيسر
اقتربنا من نهاية الشوط الأول وتقدم السد بهذه النتيجة الكبرى، وما يفعل في أرضية الميدان. عرض ممتاز، المستوى الجميل والزعامة بمعنى الكلمة. كرة واصلة للطرف الأيمن تنقل إلى هاشم. هاشم تركها، كان يظن هنالك لاعب خلفه وتموه بشكل ممتاز، لكنها عادت لمصلحة فريق أم سطاد. الآن تماس السداوي. دخلنا بآخر دقيقة من الوقت الأصلي أيها الكرام. دقيقة واحدة بذل من ضائع هنا بهذه الأمسية، بهذا اللقاء. الكرة ما خرجت، عبد الرحمن استلامه وعائدة إلى منتصف الميدان. آخر دقيقة بهذا اللقاء. كرة إلى رمية تماس من الطرف الأيسر لمصلحة فريق أم سطال هنا في منتصف الميدان. عادت سالم إلى سعد استلام، نعم، بكل هداوة يقدمون المستوى الطيب بهذا اللقاء. وصل الآن في المنتصف متعة المباراة. تحدثنا بتلك الأرقام والمجريات التي حصلت وماذا فعل وماذا جرى للسد في المباريات الماضية. هذا هو المستوى الذي أتى جعلنا نتخلى عن تلك الأرقام. وبالتالي أيها الكرام، أيها المتابعون في كل مكان، جاءت صافرة سيد هذه المباراة عبد الله. شكرا لك زميلي إبراهيم الكواري هناك في الاستوديو التحليلي، أنت والكباتن الكرام الكابتن عادل درويش والكابتن علي ناصر. سادتي المشاهدين في كل مكان، عدنا مجددا مرة أخرى، نعم، لمجريات هذه المباراة التي تجمع صقور برزان والزعيم. شوط أول انتهى بنتيجة كبيرة حقيقة لمصلحة السد. نعم، كما تشاهدون أعلى الشاشة 4 أهداف دون رد هنا في هذه المباراة. شوط أول بهذه النتيجة بأفضلية سداوية بما رسم ب 45 دقيقة ماضية. ننتظر ماذا سيكون بالدقائق القادمة من هذه الأمسية. هنالك تغييرات، إن كانت تغييرات لأم سطال قبل نهاية الشوط الأول بقليل، فما بين الشوطين هنالك تغييرات لمصلحة السد. سحب كل من علي أسد وزج بفيصل محمد، وسحب سالم الهاجري وزج بعبد الله اسماعيل العلي إلى أرضية الميدان. هذه التغييرات نتحدث عن هذين التغييرين في هذه المباراة. فبالتالي من هنالك سحب الركائز المهمة بصفوف فريق السد، ألا وهو ديفيد برات ريسايرو. نعم، تتحدث عن لاعبين من الصف الأول شاركوا هنا بعد عودتهم من الإصابة، وبالتالي للوقوف على جاهزيتهم. الآن يكتفون، أو المدرب من هنالك معهم يكتفي بشوط وحيد. لدينا كرة من الجهة اليسرى لمصلحة أم سطال، لكنها على مستوى حراسة المرمى. بقي لدينا من الصف الأول ضمن القانون فهو سعد الشب، أما بدون القانون فهنالك هاشم علي. كيف؟ لأن هاشم علي يسمح له اللعب للفريقين يعني بدون ذلك القانون الذي أو يدخل من ضمن 3 لاعبين من الصف الأول. هاشم علي نعرف لاعب الصف الأول يتواجد الآن، لكن لا يعتبر من الصف الأول لأنه تحت 23 عام، فبالتالي يتواجد بالتشكيلة بهذه المباراة كلاعب تحت 23 عام. أما ضمن القانون من فوق 23 عام لدينا صاحب 30 عام سعد الشب المتواجد على مستوى حراسة المرمى
في هذه الأمسية، بينما ترك كل من علي أسد وسالم علي أو سالم الهاجري. كرة من الجهة اليسرى، محاولة اقتراب دخول إلى داخل المنطقة، المحاولة لكن من هناك خامس بتمامها بهذه الأمسية، بهذا اللقاء، عكس نعم بنيران صديقة بكرة مصطفى، لكنها اصطدت بسعود، وسعود حول الكرة إلى داخل الشباك، لم يأتي بها عمر رضا الخطور. هذا التقدم والمرور، استلام، وبالتالي العرضية التي اصطدته، المرور اللي كان من عبد الله، لكن التمريرة التي كانت من أو العرضية التي كانت من مصطفى وصلت على مستوى حراسة المرمى بالمرة الأولى. هي اصطدت بسعود، وسعود رياض حول الكرة إلى الشباك. 5 أهداف نعم بهذه الأمسية، بهذا اللقاء، لمصلحة السد، لمصلحة الزعيم. كرة نحو الأمام، اقتراب، محاولة مرور، تقدم من هنا، لا زالت بحوزتهم. مصطفى نقلته، مواجهة جول، لا، هذا غريب وكثير نعم. وبالتالي من هنالك عرضية اليزيدي، كرة اليزيدي، أو لا، ليس لليزيدي. هذه الانطلاقة وهذه المحاولة، نعم، الكرة التي وصلت بالراسية، دخلت عرضية كانت من اليزيدي، وأكملها المناعي، كانت من عبد الله اليزيدي وأدخلها محمد المناعي. هنا أيها الكرام سداسية بهذا اللقاء، 6 أهداف بيضاء لصاحب القميص الأبيض. نعم، صاحب القميص الأبيض اليزيدي عرضها إلى داخل المنطقة، والمناعي أكملها إلى الشباك. السلامة، كل السلامة. لا نتمنى أن توجد هنالك إصابات في هذه المباراة. أعتقد هنالك ما حدا بيلعب لمس الشباك أو يعني بسبب الهدف الماضي. نتمنى السلامة إن شاء الله، وأن يعود إلى أرضية الميدان. الآن السد مع نتيجة هذه المباراة سيرتقي إلى النقطة رقم 15. هكذا هو الحال. بينما لاحظ الآن لدينا السد مع الأهداف ال6 يصبح هو أقوى خط هجومي. السلامة يا سعود، السلامة يا سعود. لا نتمنى أن توجد هنالك إصابة يا سعود. سيعود إلى أرضية الميدان بإذن الله. السد مع الأهداف ال6 ماذا يأخذ مكان الريان اللي يمتلك 16. الآن السد يصبح لديه 20. الآن السد يصبح لديه 20 هدف، وليكون أقوى خط هجومي في هذه البطولة. أقوى خط هجومي بهذه الأهداف ال6 هو الزعيم السداوي أيها الكرام في كل مكان. بهذه المباراة سجل الكثير، فريق السد سجل الكثير. من هنالك الملك العفو في ملعب الملك، انما الزعيم السداوي سجل الكثير. الزعيم السداوي، الزعيم اللي قادم بالفوز على العربي ب4 أهداف لهدف، بينما أم سلطان قادم من فوز على الأهلي بنفس نتيجة مباراة اليوم. لحد الآن فاز أم سلطان على السد أو على الأهلي 6 أهداف دون رد في الجولة أو الجولة الماضية. لدينا كرة للطرف الأيسر هنا لمصلحة فريق أم سلطان. قطعت وعادت من الجهة اليمنى، تمريرة بهذا التوقيت واصلة قريبة، محاولة. لدينا هنا
معاد، وبالتالي كرة تعود في منتصف الميدان. نتحدث عن السد ومشواره بهذه البطولة. السد في الجولة الأولى خسر من تحيل 2-1، الجولة الثانية فاز على الخور 1-0، الجولة الثالثة فاز على الأهلي 6-2، الجولة الرابعة السد من هنالك فاز على الإخريطيات 2-1 في الجولة. لكن كرة من الجهة اليسرى نتحدث لاحقا، محاولة قريبة من المرمى وإلى الطرف الأيسر. لا زالت السد في الجولة الخامسة. الجولة الخامسة السد فاز أو خسر من قطر 2-0. محاولة قريبة لكن هنالك أبعدت الكرة الماضية من قبل مدافعي أم وسطال، ترسل إلى الأمام من علي محمد القائد والكابتن، تعود على مستوى حراسة المرمى. السد في الجولة الخامسة خسر من أمام قطر، أصحاب هذا الملعب الملك القطراوي بهدفين دون رد. وبالجولة الأخيرة أو الماضية السادسة فاز 4-1 على العربي. هكذا هو السد. وصلت كرة إلى الأمام، محاولة مصطفى، تقدم، تمريرة، التسديد، لكنها إلى ركلة ركنية الآن بهذا التوقيت. نعم، السد من 6 مباريات ماضية فاز ب4 وخسر ب2 ولم يتعادل لحد الآن، وهو الآن يسجل الفوز الخامس. لدينا فريق السد. كرة من الجهة اليمنى ثابتة، نعم، بهذا التوقيت واصلة إلى داخل المنطقة. لو تعثر من هنالك فريق دحيل والغرافة، لو تعثر دحيل والغرافة وسجل السد هدف واحد بعد. نعم، تحدث عن هدف واحد، أو لا أكثر من واحد، أكثر 2 على ما أعتقد. الآن نحسبها بشكل صحيح. سيرتقي إلى الصدارة 1 أو 2، سيرتقي إلى الصدارة. الآن الفارق بالنسبة للسد يكون 12، تمام، والفارق للريان الآن 13. لو فاز أو لو سجل فريق السد هدف واحد، نعم، إلى الصدارة مع تعثر الغرافة ودحيل، لأن سيكون الفارق 12 أو يكون الفارق 13 ب13 متساوي بين الريان والسد. لكن من ناحية تسجيل الأهداف فإن السد سيكون لديه 21 هدف والريان 16، فبالتالي من هنالك أيها الكرام السد سيكون إلى الصدارة. نعم، إلى الصدارة، أو حتى لو سجل هدف فهو سيتجاوز الريان بسلم الترتيب. حتى وأن فاز من هنالك الغرافة ودحيل فهو سيتواجد في المركز الثالث. أما إذا بقيت النتيجة على حالها مع فوز الغرافة ودحيل فإنه سيتواجد في المركز الرابع. هكذا هو فريق السد بهذه المباراة. لكن هو السد يريد هدف، وكذلك يريد تعثر الغرافة دحيل، واحد من الاثنين، وإذا كان الاثنين أفضل. هكذا يفكر الآن بعدما ضمن النتيجة لحد الآن، وهي مضمونة بهذا الشكل، بهذا الشكل مضمونة بالنسبة لفريق السد حقيقة. دائما لا نجزم بأن المباريات تنتهي بهذا التوقيت، لكن نتابع ما يحصل في أرضية الميدان من مستوى ونتيجة. فمعطيات هذه المباراة تقول خلص بأن هذا اللقاء إلى أين؟ إلى السد، إلى عيال الذئب. كرة نحو الأمام ترسل، عايدة على مستوى خط الدفاع، وصل الآن في المنتصف. البطولة اللي نحن بها الآن لو تحدثنا عن أرقامها فبها الكثير من الأرقام حقيقة.
لدينا كرة في منتصف الميدان. أرقامها ماذا تقول؟ منذ تأسيس بطولة دوري قطر غاز تحت 23 عام، والذي تسيد على المواسم الثلاثة الماضية. كرة واصلة نحو الأمام لكنها إلى خارج أرضية الميدان. نحن في الموسم الرابع، ومن تسيد على المواسم الثلاثة الماضية الطوفان، إدحيل، الذهب الذي لا يعرف سوى منصة الذهب. نعم، هكذا بالنسبة لفريق إدحيل. الآن سيكون هنالك تغيير بصفوف فريق إدحيل، عفوا بصفوف فريق أم صلال. فبالتالي من هنالك البطولة منذ تأسيسها إلى يوم أمس، ما عدا مباريات اليوم الثلاثة اللي تلعب الآن، اللي هي الغرافة والخور والإخراطيات وإدحيل. ولدينا الآن هنا السد وأم صلال. ثلاثة مباريات تلعب بنفس التوقيت. غرافة والخور في ملعب الشمال، والسد وأم صلال هنا في استاد سعيد بن حمد، بينما الإخراطيات وإدحيل في ملعب السيلية. ما عدا مباريات اليوم، ماذا قالت الأرقام إلى يوم أمس؟ نحن لدينا إلى بعدما أتممنا مباريات يوم أمس أصبح لدينا 899 مباراة على مستوى هذه البطولة، ولدينا حد مباريات الأمس 1606 هدف. الآن تغيير، خروج عبد الرحمن راشد ودخول فهد خليفة إلى أرضية الميدان. فهد خليفة العبد الله، هذا من خريج أكاديمية أسباير، واحد من اللاعبين الجيدين حقيقة. عادت الآن على مستوى حراسة المرمى سعد إلى الأمام. نعم، لدينا 1606 لحد الآن، مع الستة الآن 1612 ومع هذه المباراة 400 مباراة. لدينا مباراتين بنفس التوقيت لحد الآن، مع مباريات اليوم 402 مباراة بتاريخ البطولة، و1612 هدف مع الأهداف الستة بهذا اللقاء. هكذا نعم، هكذا بالنسبة لهذه البطولة. تقريب المعدل التسجيلي لكل مباراة هو هنا لدينا تغيير. دخول إلى أرضية الميدان أنس رمضان بدل من علي محمد يترك أرضية الميدان. نعم، يعني معدل التهديف لكل مباراة 4 أهداف وأجزاء في المباراة الواحدة. رقم جيد حقيقة، رقم جيد. أما على مستوى تاريخ السد، فإن السد بهذه البطولة شارك بكل النسخ الماضية، وشارك في النسخة الرابعة هذه. لعب 66 مباراة وهذه رقم 67. فاز ب29، تعادل ب11 وخسر ب25. سجل 130 مع الأهداف الستة، سجل 136 واستقبل 137. هكذا هو فريق السد، جمع من النقاط 98 مع الثلاثة اليوم 101 بتاريخ البطولة. هكذا هو فريق السد على مستوى هذه البطولة. بينما فريق أم صلال لعب 66 مباراة، شارك بكل البطولات، فاز ب19 مرة وتعادل ب15 وخسر ب32، سجل 126، استقبل 154 مع الأهداف الستة 160. جمع من النقاط بتاريخ البطولة 72 نقطة. هكذا هو الحال بالنسبة لفريق أم صلال، وهذا تاريخ مشاركاته. كرة هنا في المنتصف لمصلحة فريق السد، وصول إلى الأمام. هنا سابع، ممكن قريب سقوط، لم تأتي الصافرة والاستمرارية. نعم، هكذا يقول حكم المباراة في هذه الأمسية. الصراع هنا، والصافرة تأتي معلنة خطأ لمصلحة فريق
مصطفى. سلامات للاعب الذي يسقط على أرضية الميدان. لا نتمنى أن تكون هنالك إصابة بالغة بهذه الأمسية. نتمنى أن تكون أمور طيبة سالكة بشكل ممتاز بهذا اللقاء. هنا التغيير، خروج القائد والكابتن الذي نتمنى له العودة الموفقة لحماية العرين بالدرجة الأولى على مستوى المنتخب الوطني. سعد الشيب، ودخول من هنالك يوسف عبد الله بليد. تصفيق يستحق هذا الحارس المميز الكبير حقيقة، الرائع. هنالك سعد الشيب والأرقام الممتازة التي يقدمها في الفترة الماضية بالنسبة لسعد. عاد الآن في منتصف الميدان لمصلحة فريق أم صلال على المدرجات، يشاهد يتابع يراقب الفريق أو الرافد الأساسي للصف الأول. كان واضحا. أتريدون أن أقول لكم ما هو اسمه؟ هل يعرف المعرف؟ الحاضر من على مدرجات ملعب المباراة قائد الصف الأول أقدم به وهو تشافي هرنانديز، حاضر من على مدرجات ملعب المباراة. أمر ممتاز، يعطي دفعة للاعبين في أرضية الميدان حقيقة، يعطيهم دفعة لتقديم مستوى أفضل من أجل التواجد في الصف الأول، ليقدمون مستوى رائع وتكون المشاهدة بشكل مباشر. نعم قد يولد الضغط على اللاعبين، لكن اللاعبين يجب أن يأخذوها بمنظار آخر. كل لاعب يجب أن يقول هذه هي الفرصة من أجل أن أبرز وأكون مثل ما ظهر لدينا هاشم علي، ووصل هاشم وكان اليوم هاشم أو هو الآن هاشم بأفضل مكان. كرة وصلت إلى الأمام، واصلة من هنا، لكن يأتي الإبعاد مرة أخرى. لا زالت قائمة. هنا الجول، هنا الجول، والسقوط على أرضية الميدان. مطالبة بركلة جزاء، لكن حكم المباراة يقول لا يوجد هنالك أي شيء. على أي حال كرة عرضية هنا تعود للدفاعات، واصلة إلى الأمام في منتصف ملعب فريق أم صلال. قتال على الكرة يأتون بها، الصافرة تأتي، مخالفة الآن لمصلحة السد بهذا التوقيت. هذه الكرة كانوا يطالبون بركلة جزاء. هنا الاستلام يعني على مستوى الدفع لا أعتقد، لكن إلا إذا كان هنالك تدخل على مستوى القدم. على أي حال لدينا كرة ثابتة بهذا التوقيت لمصلحة السد أيها الكرام في كل مكان. والكرات الثابتة السداوية كرات ثابتة رائعة، خصوصا بالفترة الأخيرة مع تباتة وما يفعل تباتة وكيف ينفذ تباتة. إن كنتم تبحثون عن الكرات العقلانية فهنالك تباتة، وهنا كرة إلى خارج أرضية الميدان. كنتم تبحثون عن كرات العقل فلدينا تباتة، وإن كنتم تريدون القوة فلدينا عبد الكريم حسن. هذا لسان السداوي، ها ليس بلسان حالي. لست بسداوي، لست بدحلاوي، لست بعرباوي، لست برياني، لست لكن أقول لسان حال الجمهور. إذا رايدين عقل فلدينا من هنالك تباتة يلعب كرات بعقلية وبمكان دائما قاتل. وإذا أردتم كرات قوية فلدينا عبد الكريم عندما تأتي حتى حارس المرمى لا يراها وتسكن بكل أريحية. لحد الآن الأهداف الستة بهذه المباراة، 4 من الشوط الأول و2 من الشوط الثاني، والمستوى الطيب في أرضية الميدان. المباريات المقبلة أو لا
نتحدث عن مباريات الجولة وما حصل. فريق الوكرة فاز على السيلية ب4 أهداف دون رد، ومن هنالك قطر والعربي فاز نادي قطر بهدفين لهدف، والسيلية فاز على الأهلي ب5 أهداف دون رد. الغرافة والخور الآن في استاد الشمال، الإخريطيات ودحيل الآن في استاد السيلية، وهنا السد ومصطال. أما المباريات المقبلة فمصطال بمواجهة صعبة، كذلك سيواجه المتصدر الحالي الريان. الأهلي راح يواجه الإخريطيات. هنا على ما أعتقد سيكون تغيير بهذه اللحظات بصفوف فريق السد. خالد الريامي على ما أعتقد سيدخل إلى أرضية الميدان. الأهلي والسيلية عفوا الأهلي والإخريطيات والسيلية وقطر. هذه المباريات الثلاثة ستلعب 3 من ديسمبر الخميس المقبل. مصطال الريان، الأهلي الإخريطيات، السيلية قطر. أما يوم السبت فالخامس من ديسمبر دحيل والعربي. هذه مباراة قوية جدا صراحة، واصلة إلى الأمام، لأننا نتحدث عن المواسم الماضية، واحد منهم متصدر والآخر وصيف. ليس الموسم الماضي، لا، الموسم الماضي كان العربي ثالث دحيل أول، لكن اللي سبقهم من هنالك الموسم الأول والثاني كان دحيل متصدر العربي ثاني، فمباراة قوية. هذه واحدة. الثانية السد والغرافة الذين هم قريبين من بعض، الذين هم قريبون من بعض، وكذلك الخور والوكرة، وهي مباراة رائعة. المباريات الثلاثة يوم السبت 5/12 أو 5 ديسمبر مباريات رائعة. كلنا نحبذ ونفضل هذا الشهر، ديسمبر شهر البلد. نعم، لدينا في الخامس من ديسمبر دحيل والعربي بشكل ممتاز. العربي رغم يعاني، هاشم يترك أرضية الميدان. هاشم إلى الريامي، نعم يترك أرضية الميدان. خالد إلى أرضية الميدان. التبديل الخامس بصفوف فريق السد. خرج كل من سعد وعلي وسالم وهاشم وعبد الرحمن. دخل يوسف وعبد الله وخالد وفيصل وفهد. بالتالي هكذا هو فريق السد. ديفيد أبرات رسايرو يزج بهؤلاء اللاعبون إلى أرضية الميدان. فبالتالي المواجهات في الجولة القادمة، وخصوصا اليوم أو اليوم الآخر القسم الثاني، مواجهات رائعة. الخور والوكرة. الخور وصيف النسخة الماضية يواجه الوكرة صاحب المركز الثاني حاليا. السد والغرافة، السد اللي ممكن يصل إلى مركز ثاني ثالث الآن بعد هذه المباراة، أو ممكن يتصدر لو تعثر دحيل والغرافة. راح يواجه الغرافة اللي هو حاليا بالمركز الثالث. صراع آخر، دحيل اللي هو في المركز الرابع بطل النسخ الماضية بأجمعها، يواجه وصيف النسخ الماضية لموسمين وصاحب المركز الثالث لموسم، ألا وهو العربي. فمباريات رائعة جدا في الجولة القادمة. نعم، الجولة الثامنة. كرة نحو الأمام، استلام بهذا التوقيت، البحث، الدوران، لكنها تعود. الضغط على حامل الكرة عادت لمصلحة فريق أم سطال. هنا سداوية أم سطال مرة أخرى، استلام. هنا المحاولة والاقتراب، لكنها تعود. وهنالك على مستوى حراسة المرمى تعود إلى يوسف، يسيطر على كرة يوسف. هنا لخط الدفاع للطرف الأيمن عبد الرحمن. هنا لدينا طلال، يتقدم طلال، كرة الطولية لكنها إلى خارج أرضية الميدان. نتحدث عن الفريقين بالصف الأول. قلت لكم آخر مباراة لهم على مستوى الصف الأول كانت مواجهة مباشرة ما بين الاثنين، وفاز السد ب3 أهداف لهدف على مستوى الأسبوع السابع. نعم، وهنا لدينا أسبوع سابع ونفس المواجهة، لكن
بفريق تحت 23 عام. أما الجولة الثامنة القادمة فأم صلال راح يواجه الإخراطيات والسد راح يواجه الوكرة. هكذا هو الحال بالنسبة لدوري نجوم QNB. 9 ديسمبر أم صلال والإخراطيات، 8 ديسمبر الوكرة والسد. الأسبوع الثامن. بينما المشاركة الأخرى على مستوى كأس أوريدو فإن السد بطل النسخة الماضية، وفريق أم صلال ودع النسخة الماضية من دور المجموعات. نعم نعلم ذلك، لكن بهذا الموسم لكأس أوريدو أم صلال كذلك ودع من دور المجموعات لموسمين على التوالي، المركز الخامس ب4 نقاط. أما السد تأهل في المركز تأهل في المركز الرابع ب7 نقاط، لكن خسر في الدور ربع النهائي. بطل النسخة الماضية يخسر بالدور ربع النهائي. نعم، وهنا كرة واصلة، الله قريبة، وبالتالي لم يحكم قبضة على الكرة عمر رضا الخلطور في اللقطة الماضية، وبالتالي إلى خارج أرضية الميدان الآن. هذه هي الكرة الماضية، هذا هو الاقتراب، وهذه العرضية لم يسيطر على كرة، لم يسيطر على كرة. على أي حال نعلم في الموسم الماضي على مستوى بطولة كأس أوريدو بأن السد كان بطل على حساب العربي ب4 أهداف دون رد، ومن هنالك أم صلال في النسخة الماضية ودع من دور المجموعات. أما بهذا الموسم أم صلال يودع من دور المجموعات مرة أخرى، وبطل النسخة الماضية السد يودع من الدور ربع النهائي أمام الغرافة. نعم، أمام الغرافة ب4 أهداف في هدفين. بينما تحدث على بطولة كأس سمو الأمير، ماذا هناك؟ فهنالك مباراة ختامية في أغلى الكؤوس بتلك البطولة الرائعة. نعم، وبالتالي هذه البطولة خطأ بهذا المكان، خطأ بهذا المكان لمصلحة فريق السد، قريبة وممكن من خلالها نشاهد هدف سابع. نعم، السد في المباراة الختامية لبطولة كأس سيدي سمو الأمير، مواجهة العربي والسد في اليوم الوطني بإذن الله في 18 ديسمبر بإذن الواحد الأحد، وافتتاح ملعب الريان، ملعب الرهيب، وتبات يمني النفس بأن يسجل أول هدف ليكتب بالتاريخ في ملعب ناديه السابق الذي ينتمي إليه بحب. نعم، ولا يتنازل عن ذلك الحب. هكذا يريد تباتا، هكذا بالنسبة للفريقين. لدينا كرة ثابتة الآن بهذا التوقيت لمصلحة فريق السد. أكثر من لاعب يقف، عبد الله اليزيدي، محمد المناعي، ومعهم من هنالك دعونا نشاهد ثلاثة لاعبين في هذا التوقيت. نشاهد، نتابع، نراقب ماذا هناك. فهد هو الرابع، يكون هم الثلاثة، وبالتالي أين ستحط رحالها هذه الكرة الثابتة القريبة؟ عمر يتحضر حارس المرمى أمام 3 لاعبين. هنا هل سنشاهد محمد أم رأي آخر؟ أعتقد من هنالك معاذ، وبالتالي يقفون على هذه الكرة. نتابع، نراقب، نشاهد، التحضير مستمر، التسديد يأتي، التسديد يأتي، زاحفة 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 إلى الشباك واصلة، والسابع أعلنت هنا بهذه المباراة غزارة من الأهداف وروعة بالتسديد، وأمسية بيضاء يرسمونها بقلم أبيض. عيال الذيب يتقدمون، يسجلون. عبد الله اسماعيل وضعها في المرمى، ركلها في المرمى، زاحفة بجانب القائم الأيسر، ما جابها عمر رضا، وبالتالي من هنالك 7 الأهداف بهذا اللقاء لمصلحة السد. يا اخي 7
هذا الهدف الذي يرجح الآن حتى ما تعثر من هنالك فريق دحيل والغرافة، فالسد سيتقدم على الريال بسلم الترتيب. نعم الآن الفارق 13 متساوي ما بين الاثنين، لكن 21 السد أصبح بقوة هجومية واصلة هناك على مستوى حراسة المرمى، قوة هجومية 21، بينما الريال 16. يعني حتى لو فاز دحيل والغرافة ويكونان في المركز الأول والثاني، فبالتالي السد سيكون ثالثا بفارق الأهداف أو بفارق القوة الهجومية بين أي فارق الأهداف على مستوى الخط الهجومي بين من هنالك فريق الريال. والريال سيعود رابعا، الريال سيعود رابعا. هنا السد الآن ضمن المركز الثالث بالتقدم ويطمع في المراكز الأخرى. رايو أوفسايد في الكرة الماضية، يطمع بمراكز أخرى. ماذا يريد الأول أو الثاني؟ الآن ينتظر، أما تعثر الغرافة فهو يروح ثاني، يعني هنالك تعثر دحيل هو يروح ثاني إذا واحد تعثر، أما إذا تعثر الاثنين فهو إلى الصدارة. هكذا فريق السد في هذه المباراة واصل نحو الأمام. هنا على مستوى خط الدفاع الوقت يمضي ونحن ندخل الآن بالدقيقة 80 أيها الكرام، وبالتالي إلى خارج أرضية الميدان إلى ركلة مرمى. 7 أهداف دون رد. الموسم الأول البطل كان دحيل. هذه الكرة، هذه التسديدة. لاحظوا الآن بشكل تفصيلي ل3 مواسم ماضية. الموسم الأول دحيل كان البطل ب 52 نقطة والعربي كان ثاني، بينما السد كان مركز ثالث ب 32 نقطة. بذلك الموسم السد فاز ب9 وتعادل ب5 وخسر ب8 وسجل 38، استقبل 55، جمع من النقاط 32. هذا بموسم 2017-2018 النسخة الأولى لهذه البطولة. وبالتالي نادي مصلال كان بالموسم الأول بالمركز الأخير، فاز ب3 مباريات، تعادل ب4، خسر ب15، سجل 39، استقبل 38 وجمع من النقاط 13. بمعنى في النسخة الأولى كان أقوى خط هجوم دحيل 71، أقوى خط دفاع دحيل ب21، وأضعف خط هجومي كان المرخية ب36، وأضعف خط دفاعي كان الإخراطيات ب72. وبالتالي أهداف الموسم الأول كان 557 هدف من 132 مباراة. كرة واصلة إلى الأمام لكنها أبعدت، بمعنى المعدل التهديفي لكل مباراة في الموسم الأول 4.2. هذا للموسم الأول. لدينا موسم ثاني، لدينا موسم ثالث في هذه البطولة. أما هذا الموسم لحد الآن الأمور مختلفة صراحة، ليس كما تعودنا على دحيل. يعني هو يكون بالصدارة الآن، المنافسة وروح المنافسة حقيقة موجودة أكثر من فريق انتفض بعدما كان يسيطر دحيل في المواسم الماضية. الآن نشاهد الريال قادم وبقوة، الوكرة بشكل ممتاز وقادم كذلك وبقوة، والحال نفسه للغرافة والحال نفسه للسد. وبالتالي لدينا أندية تنافس، الخوض قريب لأن يدخل معهم. مصلال لولا هذا التعثر لكان بعد أقرب وأقرب جدا، لكن شوي يبتعد الآن مصلال، هو يتواجد بالمركز السابع. لو فاز الخور سيدخل إلى الأمام ويتعادل، يعني أو لا يتعادل، إنما يصل إلى النقطة رقم 12، يمتلك الآن 9 نقاط. هكذا بالنسبة لسلم الترتيب لحد الآن. قبل انطلاق هذه المباراة نعم كان لدينا 123 هدف لحد الآن بهذا الموسم من 39 مباراة، لكن مع أهداف اليوم لا نعلم، المباريات الأخرى لا نعلم أهدافها، وبالتالي لا نستطيع أن نقول كذا وكذا. لكن قبل انطلاق المباريات الثلاثة لهذا اليوم لحد الأمس 123 هدف ب 39 مباراة بمعدل 3.1. كما قلت لكم أقوى خط هجومي الآن يصبح السد بعدما كان الريال.
ب 21 هدف. السد كان الريان ب 16. اضعف اقوى خط دفاعي هو الريان. اقوى خط دفاع الريان استقبل 3 اهداف من 8 مباريات، ممتاز، او من 7 مباريات، ممتاز جدا. اضعف هجوميا الاهلي ب4 اهداف، اضعف دفاعيا الاهلي كذلك استقبل 25 هدف. هذه هي الارقام لهذا الموسم. كرة في منتصف الميدان، الدوران الآن، لدينا كرة إلى الطرف الأيسر، استلام من هنا، يأخذ بكرة، يسيطرون على نتيجة المباراة، يقدمون ذلك المستوى الرائع، نعم، ألا وهم السداويون الحاضرون في هذه المباراة، يقدمون المستوى الطيب في هذه الأمسية. عائد الآن على مستوى خط الدفاع، هنالك إلى حارس المرمى، نعم، واصل إلى يوسف عبد الله، وفي المنتصف نقلت من يوسف إلى المنتصف مصطفى، استلام ويبحث بهذا التوقيت تمريرة إلى زميله من هنالك، وهو الآخر معاذ، واصل إلى الجهة اليسرى وتعود على مستوى خط الدفاع. دفاعيا الآن الصافرة تأتي بهذا التوقيت. هذا نتحدث الآن عن الموسم الثاني. الموسم الثاني كذلك كانت حيل بالصدارة، العربي وصيف، السد كان في المركز السادس ومصلال كان في المركز السابع. الأمر يعني متشابه للسد. السد 3 مواسم على التوالي هو في المركز السادس. الموسم الرابع الآن لا، الأمر مختلف، لكن لا نعلم عند الختام ماذا سيكون، لكن هو يبين في مظهر مختلف تماما فريق السد حقيقة. لكن 3 مواسم ماضية السد سادس بسادس. الموسم الثاني السد كان بالمركز السادس، 33 نقطة، 10 انتصارات، 6 تعادلات، 8 خسارات، 42 هدف سجل واستقبل 52 و30. هناك 33 10 انتصارات، 3 تعادلات، 9 خسارات، 53 هدف سجل واستقبل 50 وجمع النقاط 33. هذا هو حال السد في الموسم الثاني، موسم 2018-2019. كرة إلى الأمام لكنها إلى خارج أرضية الميدان. أما مصلال كانت السابع في المركز السابع ب30 نقطة ببعد 3 نقاط عن السد، وفاز ب8 تعادل ب6 خسر ب8 سجل 42 واستقبل 52. بتلك البطولة كان أقوى خط هجومي إدحيل ساحقا حقيقة، وهو أكثر فريق سجل لحد الآن، يعني على مستوى الموسم الواحد 96 هدف ب 22 مباراة، رقم كبير. الخط الهجوم الإدحيل بالمواسم الماضية كبير جدا حقيقة، وهو 3 مواسم ماضية يحصل على أقوى خط هجوم. 3 مواسم ماضية هو أقوى خط هجوم إدحيل. كرة من الجهة اليسرى، وصل في منتصف ملعب فريق مصلال للطرف الأيمن. يفرق الموسم الثاني عن الأول الأهداف، ارتفاع نسق التسجيل، وبالموسم الثاني 578، الموسم الأول 557. هكذا هو الحال. أما في الموسم الأخير لا، وصلنا للجولة 16 وتم إنهاء الدوري، واعتبر إدحيل البطل والخور البطل غير متوج الذي كان ينافس إدحيل حقيقة، لكن 8 جولات متصدر فريق الخور، لكن عاد إدحيل مكان المفضل. كرة إلى الأمام، ممكن هدف، وهنا كرة وصلت لكن أبعدت باللحظات الأخيرة إلى خارج أرضية الميدان. الكرة الماضية وبالتالي وجدت أمامها عبد الرحمن النعيمي، وبالتالي واصلة نحو الأمام. هنا التقدم ومن ثم إلى حارس المرمى. الموسم الماضي كان به 348 هدف ب 96 مباراة، عكس المواسم الماضية. الموسم يجب أن تكون به 132 مباراة. إدحيل كان متصدر 43 نقطة، الخور مركز ثاني 37 نقطة، بينما السد كان في المركز السادس. نعم،
ب 21 نقطة، ومصطال سابع ب 20 نقطة. أقوى خط هجومي كانت حيل، أقوى دفاع العربي، وأضعف هجوم الأهلي، وأضعف دفاع الشحاني. كرة إلى الجهة اليسرى الآن، محاولة سداوية واقتراب قريبة من المنطقة، لكنها تعرض بهذا الشكل. استلام من مصطفى وتحضير قريبة مرة أخرى. الكرات اللي تلعب بهذا الشكل القصير، عودة لاعبي فريق المصطال لغلق المساحة، لكن السد حقيقة قدم المستوى الكبير وسجل الأهداف الكثير. سقوط على أرضية الميدان، السلامة، كل السلامة للاعب الذي يسقط على أرضية الميدان. هذه الكرة الماضية، وهذا هو التدخل. في اللقطة الماضية كان معاذ عبد الله وتدخله. على أي حال، سلامات، السلامة، كل السلامة ليوسف أحمد. لا نتمنى أن تكون هنالك إصابة. المباراة تتجه إلى الختام أيها الكرام في كل مكان، ونحن في الدقيقة 89 مقبلون على الدقيقة 90، والأمر في هذا اللقاء أبيض اللون. القلم الذي خط به أو خطت به نتيجة هذه المباراة هو باللون الأبيض، ويتوشح باللون الأسود. ارتفاع الصوت من عيال الديب، سيطرة على أرجاء الملعب، غزارة من الأهداف. بيوم ماطر يمطرون أهداف فريق السد. كرة من الجهة اليسرى الآن، الصافرة تأتي بهذا التوقيت، وخطأ لمصلحة فريق السد للجهة اليمنى. تقدم الآن، هنا محاولة، كرة قريبة، التسديدة ممكن، ثامن قريب، لكنها خرجت أو لا، لم تخرج، أتى بها. ودقيقتان وقت بدل من ضاع في هذه المباراة. 120 ثانية. نعم، تقدير جيد حقيقة، لأن لا أمل في المباراة، ويبقى دائما الوقت بدل من ضائع هو تقدير حكم المباراة. يمكن أن ينهي المباراة من دون أن يضيف بدل من ضائع. يبقى هو تقدير حكم اللقاء، ويقدر من هنالك عبد الله يوسف الشيحي دقيقتين، ويشير إليها مشاري علي الشمري كحكم رابع بهذه المباراة. كرة في منتصف الميدان، مصطفى استلام وتقدم، يبحث نقلة نحو الأمام، اقتراب الآن. لدينا كرة لفيصل محمد، فيصل إلى الطرف الأيسر، مصطفى استلام بمنتصف ملعب فريق مصطال بهذا التوقيت، وكرة قريبة، تسديدة قد تكون حاضرة، غير رأيه، نقلها إلى داخل المنطقة، ثامن قادم، لكنها مرت وإلى خارج أرضية الميدان، الليلة سعيد ديفيد برات ريسايرو، بأتم السعادة يا ريسايرو، بأفضل نتيجة يا ريسايرو، بأجمل مستوى يا ريسايرو. ما يحصل في المباراة هو لعيال الذيب يا ريسايرو، والنتيجة الكبرى يا ريسايرو من خلال هذه المباراة. نعم، وبالتالي يقدمون العرض الممتاز بهذه المباراة. يعني كانت هناك مباريات بنتائج كبرى، كان لدينا 8-2 الخور على الإخراطيات بالجولة الثالثة، الآن لدينا 7-0، لكن من ناحية الفارق ما بين الفريقين، مباراة الخور والإخراطيات الفارق 6، الآن هنا الفارق 7، فهذه هي أكبر نتيجة على مستوى الفارق أيها الكرام، أيها المتابعون، ب7 أهداف. يفوز من هنالك السد بمباراة جميلة جدا قدموها أعيال الذيب، وفازوا من خلالها. كان بطلها هشام علي في الشوط الأول عندما حسمها بهدفين، سجل وصنع هدف. في النهاية أيها الكرام، السد سيتقدم إلى الأمام، لكن ننتظر النتائج الأخرى. مبارك للسد
وحظ أوفر لأم صلال. أيها الكرام، أيها المتابعون في كل مكان، كنت معكم مصطفى ناظم العلوان. أتمنى أني وفقت بنقل هذه الأحداث على أمل الملتقى في مواعيد أخرى. إلى اللقاء.